فيه مشاركة معتبره، حوالي بين الاواسط والاشبال حوالي واحد 420 مصارع اللي شاركوا في هذه الكاس. وان شاء الله باش ان شاء الله نبينوا هذه رياضة المصارعة للولايات الجلفه ان شاء الله، باش ان شاء الله ثاني الجمعيات ان شاء الله تفتح فروع.